في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نديروا لانتيراكتيفيتي مع السيدر. شنو المعنى ديال هادشي اللي تنقول دابا؟ لانتيراكتيفيتي هو الوقيته ملي غادي نلونسي لا كوموند PHP artisan database to parent seed. الوغ هاد لا كوموند غادي تيكلونشي هاد السيدر. هاد السيدر اش غادي يدير؟ غادي يحاول يلونسي لي سيدر ولا لي سو سيدر اللي هو ديال اليوزرز البوست والكومنت، وبالتالي غادي تاليمونت عندي لا باز دو دوني. تصوروا معايا انني قبل ما اليمونتي لا باز دو دوني بغيت نلونسي الريفريش، سيتادير يتعاود يدير رول باك ويكزيكوتا الميغراسيون انوفو. نورمالمون هاد لا كوموند بوحدها ما غاديش دير لي هادشي، نخليه هو يسولني يقول لي واش بغيتي دابا دير لا ميغراسيون عاد دوز السيد او لا ديريكتومون فيغ لو سيد. باش ندير هاد القضيه هادي غادي نستعمل اون تكنيك تري بويسونت في لارافيل. il suffit نجي هنايا وندير اون كونديسيون. شنو هي هاد لا كونديسيون؟ دابا باش نديرو كونديسيون راكم عارفين تنديرو لوبيرا لو مو ريزيرفي اف. هنا غادي ندير $10 فلاش كوماند كونفيرم بحال لوكا ديال لا ميثود كونفيرم اللي كاينه في جافا سكريبت. هاد لا ميثود كونفيرم شوفوا معايا لا ستركتور ديالها الكواشن والديفولت. نشرح لكم شنو هي الكواشن. Puisque c'est une confirmation, c'est-à-dire غادي نافيشيو quelque chose, un message. Donc هاد الميساج اللي غادي نافيشي مثلا نقول ليه اوكي. دونك هنا هاد confirm il retourne true or false. الا كليكيتي درتي يس وفي هاد لوكا هذا غادي نبغي نديرو ريفريش. ريفريش شنو هي لا كوموند باش نديرو ريفريش؟ سيتادير نديرو رول باك ولا ميغراسيون. دونك باش نيكزيكوتي هنايا اون كوموند سي تري سامبل انكور اون فوا نديرو غير 10 command entre parenthèses flèche call qui est une méthode mais call appel. Donc هنايا on va faire appel à notre commande اللي هي اللي تدير la migration. شنو هي PHP artisan migrate to parent refresh. Alors c'est pas la peine que c'est PHP artisan point virgule. دونك هنا قديت نيكزيكوتي على لقيتها ملي غادي دير نتايا، يعني بغيتي دير ريفريش لا باز دو دوني غادي اكزيكوتا هاد لا ميثود، وهاد لا ميثود غادي ديكلونشي لا كوموند PHP artisan migrate refresh. من بعد ما يسالي هو الريفريش نحاولو نافيشيو ان ميساج. دونك باش نافيشي ان ميساج نستعمل عاوتاني كوماند info هنا باش تقدر تافيشي اون انفورماسيون. نقول ليه مثلا database was refreshed مثلا. voilà point virgule à la fin de l'instruction. من بعد ما غيدخل هاد لا كونديسيون مي غتقول لي نتا يس غادي اكزيكوتي لا كوموند وافيشي لو ميساج عاد افيشي او اكزيكوتي هاد لو سيدر اللي كاينين هنايا. سينو ما غاديش يدير لك الا درتي نو ما غاديش اكزيكوتي هاد لا كونديسيون، بالتالي ما غاديش يدير لا ميغراسيون ما غادي افيشي حتى شي حاجه، غيدوز ديريكتومون فيغ الكول ديال لي سيدرز. نتيستيو هادشي اللي درنا دابا. نمشيو للبرامج كوموند PHP artisan database to parent seed. فوالا دونك ها هو تعطيني do you want to refresh the database. الميساج اللي عطيناه ها هو تيبان لكم اون اريير بلان. هنا كاينه يس او نو وكاينه باغ ديفو نو. انا سوبوزون بغيتو ندير واحد كنترول اس ولا كنترول سي. سوبوزون بغيتو يكون باغ ديفو يس. هنا داكشي علاش كاين عندنا دوزيام بارامتر اللي داروا لنا فيه البويليان. هنا نقول ليه ترو يعني يكون يس باغ ديفو. نرجع اونكور اون فوا شوف قبيله كان نو دابا يس. الا بغيتي باغ ديفو يكون يس بلا ما تكتبها ديري اونتري. في هاد لوكا غادي تيكزيكوتا اوتوماتيكمون لو بوت كود اللي عندك وسط لا كونديسيون. سينو غادي تيكزيكوتا غير هاد لي سيدرز. اذا درتي يس كما قلنا غادي تيكزيكوتا هادشي اللي كاين هنا وهادشي اللي كاين هنا بجوج. اذا درتي نو غادي تيكزيكوتا هاد لو كود اللي كاين هنا. باغ ديفو ما غنخليهش انايا ترو نخليه فولس. دونك سي با لا بين اصلا نديروها. رجع اونكور اون فوا كونترول سي فوالا دابا لاحظوا نو. مي الا بغيتي نتا افيكتيمون دير الريفريش هو الاول يعني غتقول لي نتا يس شوش غادي يوقع تيحاول انه يدير لي رول باك. هما لي رول باك ومن بعد عاد غادي يلونسي لي ميغراسيون ومنين يسالي لا ميغراسيون عاد غادي يلونسي لي سيتس. هانتوما شوف وها هو طلع لي الانفو database was refreshed
دابا غيبدا في لي سيد. فوالا دونك دابا درتو لينا كاع لي سيدرز ديالنا. نمشيو نشوفو في لا باز دو دوني اسكو سا مارش او با. دونك الا مشينا للبوست سا مارش، يوزرز لا ميم شوز. بون نديرو واحد ريفريش، خاصني نلقى نورمالمون في الكومنتس تقريبا شي 1000 3000 لين في البوست 300 وفي اليوزر كاين 10. الوغ تصوروا معايا حنا بغينا نحددو هاد لو نومبر لانه فيجي. نمشيو للسيت بوست مثلا غادي تلقاو بان تنمونسوني لو نومبر فيجي. لا ميم شوز بالنسبه لليوزر 10، لا ميم شوز بالنسبه للبوست 300. بغيناهم يكونوا حتى هما ديناميك، سيتادير تكون في الانتراكتيفيتي. منين يوصل يبغي لونسي هاد لو سيت مثلا ديال اليوزر او هاد بوست او هاد كومنت، يسولك شحال بغيتي تجينيري من لين. وي غادي نقدو نديروها. نبداو دابور باليوزر تيبل سيدر. غنجي هنايا نحاول نقول ليه الوغ دولار 10. تبعوا معايا مزيان الله يخليكم وديروا بريز دو نوت كوماند باش تريبيتيو هادشي ابخي ان شاء الله. دونك هنايا كاين اون ميثود سميتها الاسك. جو فو بوزي اون كيستيون. دونك هاد اسك غادي نقول ليه هنايا مثلا هاو ميني. Au deuxième paramètre de la méthode ask, c'est une valeur par défaut. Supposons que la personne ما دارش ما عطاش شي حاجة، دونك هنا غياخد la valeur par défaut. نقول ليه مثلا 10. متفقين؟ دونك هو يعطيك هاد لا كيستيون how many of user you want to generate. كتبتي انت لو نومبر اللي بغيتي سا مارش، ما كتبتي حتى شي حاجة درتي انتر غياخد باغ ديفو لا فالور اللي عطيتيها هنايا 10. Alors هادشي اللي غادي يقدر يسيزي لا بيرسون خاصني نستوكي في اون فاريابل. alors نقدر نسميها مثلا number users. وهادشي اللي غادي تسيزي غادي يكون انتيجر. دونك خاصني بيرسيه، خاصكم تبيرسيو لاياش الانت اللي غيكون سترينغ باردون. هنا غادي يكون سترينغ داكشي اللي غيتسيزا. دونك غادي نحاولو دابا الانتيجر وغادي نافيكتيه لا فاريابل نمبر يوزر. وهاد نمبر يوزر هي اللي غتلعب الدور ديال لو نومبر ديال لي لين اللي بغيت نكري، وبالتالي غيولي ديناميك. راه هادشي اللي درت هنايا لا ميم شوز غادي نديرو او نيفو ديال بوست. مثلا نديروه هنايا. alors غنبدل هنايا غير بوست ولا يوزر بالبوست. اي لو ميساج ديرو هنايا بوست البوست. باغ ديفو نجينيري 30 الى ما سيزيت حتى شي حاجه. دونك لا ميم شوز بالنسبه للكومنتس. فوالا تيكلاري هنايا هاد لا لين. لو نمشي ناخدوها من بوست كونترول سي ونجيو الكومنتس ونافيكتي ليها لا فالور. دير هنايا كومنت par défaut générer son comment. donc $mbv. voilà اجي نتيستيو دابا هادشي اللي درنا. encore une fois نحاول ندير ريفريش او لا. دابا نقدر نلونسي ديريكتومون البي اتش بي ارتيسون. هو غيسولني واش بغيتي الريفريش ولا لا. غادي نقول ليه يس دير لي الريفريش. هو تيدير دابا الريفريش. غادي رول باك ومن بعد غادي دير لي ميغراسيون. انا تتبان لكم واحد لا ميغراسيون ما تعرفهاش ايفيكتيمون عندي زايده. دابا نحيدها. دونك هنا ولا تيسولني شحال بغيتي من يوزر. الا درت انتر غيجينيري 10. هو تيسولني في الثانيه ديال لي بوست. الا درت انتر غادي يجينيري 30. غنقول ليه مثلا جينيري ليا انا 50. هاي من بعد ما غيجي لي يجينيري هاد 50 غيسولني شحال بغيت من كومنت. الا قلت لي اونطري غيجينيري غير 100. كنت لي في الاول انتر بلا ما سيزيت درت 10 ديال اليوزرز. وهنا سيزيت 50 بوست وهنايا درت غير انتر. دونك غادي نشوفوا شحال غادي يكون عندي. نديرو واحد الريفريش ونشوفوا او نيفو ديال اليوزرز. خاصنا نلقاو 10. ها هما 10. بالنسبه للبوست قلت لي انايا 50. فوالا. بالنسبه للكومنت ما سيزيتش ياخذ لا فالور باغ ديفو اللي هي 100. فوالا متفقين. دونك كلشي عندنا امبيكابل. حاجه واحده اخرى تصوروا معايا كيما تعلمنا في لا فيديو بريسيدونت اننا راه يمكن ليا مثلا لونسي نقدروا لونسيو سيدر بسيدر.
تصوروا معايا بغيت نلونسي السيدر ديال بوست ساشون كو ديال كرييت ما داش هنا عطينا ايرور. علاش غيعطيني ايرور؟ حيت انا مشيت للبوست هنا راه تيحاول يريكوبيري لا ليست دي زيتيليزاتور تيتبازا عليهم هنايا باش تيباسي الاي دي، وبالتالي ضروري خاص يكون عندي اليوزر كاين. الوغ في هاد لوكا دابا اللي تنهضر عليه دابا ما غاديش يخدم الا ما كانش، الا بغيت نلونسي البوست وما كانش اليوزر، ما كانش لا طابل يوزر عامره، غيطراو عندنا دي بروبليم. الوغ باش نيفيتيو هاد لي بروبليم غادي نفيريفي واش لا طابل يوزرز عامره ولا لا. دونك غادي ندير هنايا اف كونديسيون users باش نعرفوا بان راه لا طابل عامره ولا لا. نستعملوا count. لا ميثود count خاصها تكون supérieur à 0. دونك الا كان supérieur بون ايكال à 0، دونك في لوكا ديال ايكال à 0 في هاد لوكا ما خاصنيش نخليه اكزيكوتي الفاكتوري. اوكي دونك خاصني ندير هنايا ان ميساج. دونك باش نافيشي ان ميساج غنستعمل this command فوالا، وهنايا غنحبس لو سكريبت ما يكملش. شنو المعنى ديال هادشي اللي درت؟ تشيرن المعنى ديالو تنقول انا قبل ما يتيكزيكوتا هادشي هذا تنيكزيكوتي هاد لو بوت كود، وهاد البوت كود شي فيريفي منين غيريكوبيري لا ليست ديال زيتيليزاتور. الا ما كاين حتى شي يوتيليزاتور غيكون زيرو، دونك غيدخل وسط لا كونديسيون، وبالتالي الا دخل وسط لا كونديسيون غيبان عندي هاد لو ميساج وغيروتورني باش يخرج من هاد لو سكريبت ما يكملش. سينو الا كان سوبيريور زيرو ما اصلا ما غيدخلش لهاد لا كونديسيون، ومن بعد غادي لونسي الفاكتوري سون اوكان بروبليم. دونك هادشي اللي درت هنا غادي نديرو حتى او نيفو ديال الكومنتس. نبدل غير بوست بيوزر فوالا. دونك سام بوستس ميمكن لياش عاوتاني نكري ولا لونسي الفاكتوري ولا السيت ديال كومنت وما كاينينش عندي دي بوست، سي لوجيك. دونك هكذا ولات عندي الانتراكتيفيتي في السيت ديالي. نحاول نحيد كلشي على PHP artisan migrate to Powent fresh. دابا لونسيت غير الميغراسيون ما كاينش عندي الداتا. غادي فيريفي ونديرو واحد الريفريش هنايا authors comments بون نشوفو الداتا ما كايناش posts users مزيان. دابا غنلونسي واحد بواحد. تصوروا معايا دابا غنلونسي الميغراسيون ديالاش ولا سيد. دونك ندير كلاس ديال بوست. واش سي بوسيبل؟ نورمالمون ماشي بوسيبل. تيبل سيدر. دونك هاد لا ميغراسيون ولا هاد السيد هذا محتاج انه يكون عندي لي زيتيليزاتور، ساشون كي لي زيتيليزاتور دابا ما كاينينش، هو فيد. الوغ دابا خاصو يدخل وسط الاف ويعطيني داك الانفو بان راه ما يمكنلكش تيكزيكوتي هاد السيد لانه ما كاينينش دي زيتيليزاتور. لوك بليز كريت سام يوزر وما اكزيكوتاش السيد. غادي تشوفوا معايا. الوغ مشيت مثلا البوست ما لقى حتى شي حاجه، ندير لكم واحد ريفريش فوالا ما تيكزيكوتاش. علاش؟ لانه راه ما خليتوش يكمل ويلونسي هادشي اللي كاين هنايا. باغ كونطخ شوفوا دابا ملي غادي نلونسي سيد ديال يوزرز نحاول نكريي دي زيتيليزاتور يوزرز. هنا غيعطيني شحال بغيتي من نومبر، نقول لي مثلا 20 يوتيليزاتور او ما جينيراليا 20 يوتيليزاتور. دابا غنلونسي ديال بوست بوحدو غيدوز سون اوكان بروبليم. دونك هو تيسولني شحال بغيت نقول ليه 100 غيلونسي ليا السيد ديال لي بوست سون اوكان بروبليم، ما بقاش كيما قبيله. نمشيو نفيريفيو في لاباز دو دوني. الوغ لي زيتيليزاتور هاهما 20 و البوست هاهما 100. اوكي متفقين. دونك هكذا تعلمنا الانتراكتيفيتي، كيفاش يمكن لينا نديرو الانتراكتيفيتي مع البرومبت كوموند سورتو مع لي سيدرز. بقات لينا نلونسيو غير لي كومنتس حتى هي بوحدها الا بغيتو. انتر شحال بغيت غير 100 وهكذا غيجينيري ليا 100 كومونتير. اوكي متفقين. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا اللي درنا دابا. نتاكدوا من لي كومونتير كاينين هما 100. حتى الا مشينا للانترفاس ومشيت لا ليست ديال لي بوست ها هما غادي نلقى 30 ولا ما شحال خدنا من بوست، وكل بوست عنده
مثلا كومونتير او لا ما عنده حتى شي كومونتير، مثلا هذا عنده كومونتير اكسيتيرا، عنده دو كومونتير اكسيتيرا. دونك هكذا تعلمنا كيفاش يمكن لينا نتعاملوا مع لي فاكتوري ونتعاملوا مع لي سيدرز، نتعاملوا مع لي ميغراسيون. دابا غادي ندخلوا لواحد العالم جديد اللي هو سوفت ديليت. يلا ابليكيو هادشي هذا مزيان وفهموه مزيان ودوزوا معايا للمعقول. السلام عليكم.